السلام. هضروا على ال domaine ديال ال maths، ال domaine ديال التقمار في المغرب. هضروا شوية على الوراق، على المشاكل، على بزاف ديال الحوايج. هذا فيديو غير نهضر فيه بصفة عامه، ما نحددش شي موضوع اللي نهضر عليه زعما ولا شي حاجه. كفيديو تجريبي في هذه الصفحه، نجرب هاد الهيت ديال الفيديوهات الطوال، حيت انايا كنت مهتم بالفيديوهات الطوال في الاول، ومن بعد وقع لي واحد المشكل في واحد ال page فيها 187 K. دابا وقع لي فيها واحد المشكل ديال ال reach طاح فيها. رجعت الانستغرام كنحط غير les reels، يعني دقيقه، دقيقة ونص maximum، هادشي اللي تنحط في الانستغرام. بزاف ديال المشاكل هي الانستغرام ديالي داوي عليهم بزاف. اول حاجة نهضروا عليها بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشرو موتور كبار، ضروري خويا الا بغيت تشري موتور كبير ضروري من الحريفي. موتور كبير اوكازيون في المغرب ضروري من الحريفي، راه المشاكل بزاف. ندوي على ال SH، خلو T-Max من بعد. مثلا ال SH الا بغيتي تشريها ضروري خصك تشوف الترقيم السابق، هذه اول حاجه، الترقيم السابق. انا ما كندويش لكم كيفاش تقلب ولا، انا كندوي لكم على انت كتعرف تقلب. الترقيم السابق ضروري، ضروري تشوف الترقيم السابق. بعد من ال cent، ال cent غير بعد منها، تفاداها. علاش؟ بزاف غيقول لي علاش غنتفادى ال cent هي خارجه la carte grise. ال cent كيطلعوا على الوراق بواحد الطريقة غير قانونية في الباء 40 وفي 42، المهم الترقيمات المشبوهة اللي راهم معروفين بلا ما نهضر عليهم. وكاين شي وحدين 100 وهي légale واحد 1%، المهم هي مشبوهة بزاف، تقدر شي كيفاش تفاداها غير تفاداها، الصغير تفاداها. كتكون مقسومه، كتلقى موتور مقسوم. الا دخلت انستغرام غتلقاني مبين SH مقسومه، مبين شحال من حاجه، يعني موتور مقسوم، مقسوم على جوج ومسودي ومقادين لي وراق وراكب عليه انت وهاني الوقت تشد الخبرة راه يمشي لك. هو باش نكونوا واضحين، اي ترقيم راه فيه المشاكل في المغرب، الترقيم السابق، importé neuf، double V، كاع راه حيت راه الوراق حاجة والموتور حاجة واحدة اخرى. راه يقدروا يكونوا وراق légal وموتور مدقوق ليه دوك الوراق فيهم double V. المهم بزاف ديال التخربيق، داكشي ماشي هو الموضوع ديالنا. يعني ضروري اخويا الا بغيتي تشري موتور بعد من ال cent، شري الترقيم السابق ولا شري double V. ولا الديوانه حتى هي فيها المشاكل، فيها كيقول لك ان الموتور كيتشري موتور في المغرب موديل كاع تقدر تلقى موديل قديم كاع، موديل 2012 ولا 13 ولا 14، كيمشي للخبره. هاد الخبرة هذه اللي كنعانيو منها كاملين، كيمشي للخبره كيقول لك ان هذا الموتور مسروق برا. كيفاش وقع؟ يعني مخالفات جمركيه، المهم كاين مشاكل بزاف من بعد نهضروا عليهم. وكاين واحد الحاجة كيقول لك بان الناس اللي باعوا داك الموتور في الغربة دخلوا المغرب، باعوه، ديوانوه، كلشي، رجعوا للغربه ديكلاراو بان داك الموتور تسرق ليهم باش تعوضهم الديوانه، باش تعوضهم l'assurance عفوا. هذا مشكل من جهة. SH دابا كتشريها من المكازا double V، يعني باقا جديده، يعني double V ماشي matricule double V، يعني باقا جديده، يعني تبيع 0 كيلومتر. واحد 65% ولا 45% ولا 55 ولا النص بالنص كتخرج ليهم 100. تخيل معايا انت شاري 350، شاريها ب 87 الف درهم ونديروها 80 الف درهم في الاواخر كاع، انت كتخرج ديك 100. فاش غتبغي تبيع راه داك اللي غتبغي تبيع ليه راه عارف ان هذيك 100 اللي عندك انت راه légale، ولكن شكون اللي غيبغي يشريها من عنده؟ من اللي يبغي يبيع شكون؟ بزاف ديال المشاكل. المهم هادو غادا داوي دابا ديروني داوي، انا ما هضرش على شي موضوع ولا محكر على شي موضوع، بحال مجربه دلايت وصافي. وندوي على ال T-Max. ال T-Max المشاكل ديالها شي بزاف، مشاكل كثير. ما كنتيش في خالطهم راه تصيد غا في الوراق. شتي الا ما كنتيش في خالط الماكينة والميكانيك داكشي راه كامل كيتقاد. الوراق والنوامر كيفاش كيكونوا مدقوقين في ال T-Max، راه ماشي كلشي الشركات كينفسوا كيدقوا نفس الدقه. راه ما تلقاش دقه بال clavier بحال ال clavier، راه كل شركة وعندها الدقة ديالها، خصك انت تكون عارف هذاك الشيء، يعني تكون مخالط المشاكل. مثلا كتدخل كتلقى ايرون ب 6 المليون فيها في ال carte grise 25، كيكتب لك 25 موديل 2011. كيفاش نتايا كتقول كيفاش انا هذه موديل 2011؟ انا نقول لك علاش هي 2011. هذيك مركبين لها حنك ديال 500. المهم الموضوع ديال الحنك حتى هو موضوع كبير وفيه شلا ما يتقال. المهم محيدين النوامر ديال ديك لايرون ومركبين لها نوامر كاملين ماشي مدقوقه، النوامر ديال 500 وبيسرينا ديال 500، وكتكون طايحة في الثمن لانها طالعه رخيصه. انا كنوريكم هادشي باش تمشي ديروه، انا كنوريكم هادشي باش نتوما تحضيو راسكم وصافي. هذه ال T-Max، هذا المشكل الاول. المشكل الثاني ان 90% معوده لها الماكينة في الموديلات القدام، ماشي مبدله، معاوده معاوده. يعني معاودين لي ماكن، يعني ملي كتكولا كيعاودوا لها الماكينه، وكتعاود غير تكولا، ملي كتعاود تطلعوها دغيا كتعاود تكولا. هذا مشكل ثاني. مشكل ثالث هو انك خاصك تكون ناضي اخويا باش تشري طيماكس، من ناحية الوراق، من ناحية التقلاب، من ناحية شحال من حاجه. يكون شي واحد حريفي دي معاك، ولا انت تبقى تعلم شويه، وهذه ما تصيدش غير في الوراق، مجال حتى الماكينة وال carénage وداك الشيء تقدر داكشي كيتبدل. شي حاجة اللي ما كتبدلش هي اللي واعره. كان هذا هو الفيديو الدراري، وتهلاو.